للدخول لنظام تشخيص الأعطال أو الكشف على الأعطال الذاتي الأوتو تيست. بيقول يتم الضغط على الزر الأول ناحية اليسار البري ووش، وأثناء الضغط مع الاستمرار يتم ضبط بقرة البرامج على البرنامج الأول. بعد كده بيبدأ يظهر عندي حرف ال A وال U على الشاشة، وده اختصار لكلمة الأوتو تيست. بعد كده بتبدأ الغسالة تقفل لوك الباب، وبتبدأ مضخة التصريف تشتغل علشان تصرف المية الموجودة داخل الحلة. تستمر عملية صرف المياه حتى الانتهاء من المياه بالكامل الموجودة داخل حلة الغسالة. الخطوة اللي بعد كده بيبدأ الصمام يشتغل علشان يبدأ يسحب مية في درج الغسلة المبدئية. بعد كده بيبدأ معايا الموتور يدور على السرعة المتوسطة في اتجاه واحد. الخطوة اللي بعد كده بيبدأ الصمام يشتغل علشان يسحب مية في درج المسحوق الأساسي. تستمر عملية دوران الموتور في اتجاه واحد. بعد كده بيتوقف الموتور عن العمل ويبدأ يدور في الاتجاه المعاكس، وده طبعا أثناء عملية سحب المياه. بيبدأ الموتور يدور في الاتجاهين أثناء سحب المياه. بعد كده بيبدأ يظهر عندي وميض على الزرار الأول. لو ضغطت عليه مرة تانية بيبدأ عندي الصمام يشتغل يسحب مية في درج الغسلة المبدئية ودرج المسحوق الأساسي في نفس التوقيت. بعد كده بتبدأ تظهر عندي على الشاشة كلمة end، وده معناه انتهاء نظام تشخيص الأعطال الذاتي. لو في عندي أي مشكلة داخل الغسالة أو تلف أي جزء من أجزاء الغسالة أثناء إجراء مرحلة التست مود، بيبدأ يظهر عندي كود العطل الخاص بالجزء ده. تعالوا بقى مع بعض نتعرف على أكواد أعطال الغسالة التورنيدو. كود العطل الأول E01 أو E1، ده بيدل على وجود عطل بلوك الباب. أول حاجة بيقول لي افحص قفل الباب، ثم افحص الوصلات والبوردة. كود العطل التاني معايا هو ال E02، ده بيقول لي وجود عطل بمصدر المياه أو مصدر التغذية بالمياه. مطلوب مني إني أفحص مصدر التغذية بالمياه اللي هي الحنفية، ثم بعد ذلك بيقول لي افحص خرطوم سحب المياه. الخطوة التالتة بيقول لي افحص صمام المياه أو السولونايد. كود العطل E03، ده بيقول لي وجود عطل بعملية الصرف. أول حاجة بيقول لي افحص خرطوم الصرف أولا، ثم قم بفحص الفلتر اللي هو فلتر الترومبة للتأكد من عدم وجود سدد بالفلتر. بعد كده بيقول لي اختبر ترومبة الصرف. كود العطل E04، وده بيقول لي عطل بحساس منسوب المياه، وده بيظهر عندي في صورة زيادة منسوب المياه عن المطلوب داخل حلة الغسيل. أول حاجة بيقول لي افحص محدد مستوى المياه أو السنسور ليفل اللي هو ميزان المية. بعد كده بيقول لي ثم قم بفحص السولونايد أو الوصلات. كود العطل E05 أو E5، ده بيدل على وجود عطل بحساس التسخين ال NTC. أول حاجة بيقول لي افحص حساس التسخين. بعد كده مطلوب مني إن أنا أفحص الوصلات والبوردة. كود العطل E06، ده بيقول لي وجود عطل بعملية دوران الموتور. أول حاجة مطلوب مني إن أنا أفحص الموتور، بعد كده هتأكد من صلاحية التاكوميتر الخاص بالتعرف على سرعات الموتور. كود العطل E08، وده شبيه لكود العطل E06، وده بيقول لي وجود عطل بعملية دوران الموتور. أول حاجة مطلوب مني إن أنا أفحص ترياك الموتور الموجود على البوردة، ثم بعد ذلك قم بفحص الموتور نفسه. كود العطل E10، وده شبيه لكود العطل E4، وده بيقول لي زيادة منسوب المياه عن الطبيعي. أول حاجة مطلوب مني إن أنا أفحص حساس منسوب المياه أو السنسور ليفل.
الحاجة التانية بفحص خرطوم حساس المنسوب نفسه.